هلا وشلونكم؟ سويت تمن اصفر نثري ريحته تجيب التايه، واكيد وياه سمك مقلة والحبشكلات الحلوة اللي تكون على الوجه. والحلو بالموضوع انه صار الطبخ كله بطريقة صحية، بحيث السمك طلع عندنا كريسبي ومتحمر ومستوي على الاخر بهالشكل هذا. تعالوا نشوف الطريقة. بالبداية السمك قطعته وغسلته وضفت عليه ملح وفلفل اسود وكركم وكاري. قلاية فكير ضفت اللوز والكشمش، أخذ تقريبا أقل 5 دقائق على حرارة 180 وتحمر عندي. بعدها ضفت البصل المقطعته وضفت عليه رشة زيت خفيفة وتركته 10 دقائق وصار بهالشكل هذا متحمر. استخدمت تمن امباير، تمن طبيعي حبة طويلة بسمتي، غسلته ونقعته والمي السلق، ضفت ملح وفلفل أسود وكركم وبهارات صحيحة ونبصرة وتركته 5 دقائق. قلاية فكير نفسها ضفت السمك ورشيت عليه بخة زيت خفيفة وخليته تقريبا ربع ساعة على برنامج السمك على حرارة 200. هنا صفيت التمن وضفته بالجدر وضفت عليه مكعبات من الزبد وتركته يتهدى. وهذا السمك صار جاهز عندنا ما شاء الله، كملنا كل الكمية وقدمته بهالشكل هذا. ما احكي لكم ويا الطرشي والزلاطة والبصل، شوفوا شلون مستوي، طعمه طيب وصحي. بالعافية.